قلتي مشي في الزنقة البارح اختي زهر. انت والوالدة ديالك ولادك بجوج؟ اه، وليداتي بجوج. خوتك قال لك شي واحد؟ شوف، انا نقدر نكون، ما عرفت، نقدر نكون غلطه، يعني غير المنطق شنو كيقول؟ المنطق اش كيقول؟ كيقول هو هاد السيدة ولو تكون غلطه ولا تكون اي حاجه، ولكن هذاك المراة الكبيرة فرقوا ما بيني انا كنهضر مع خوتي. الوالدة ديالك شحال عندها معاك؟ ماما دابا عندها شي 73، شي 75. 73 عام نعسات في الزنقة مسكينه. اه، البرد. واش ولادها جراو عليها؟ اقسم لك يمينا، انا راه عندي les messages باش الناس ما تكذبنيش، حيت هما بزاف الناس طعنوا في هذا الشيء. يعني راه عادي، انا راه عاذراهم، حيت اي واحد غادي ما يتقبلهاش، حيت العقل ما كيتقبلهاش. ولكن انا راه عندي ميساجات كنتحاور معاهم قبل ما ندير هذا الشيء ديال الصحافه، وقبل ما يقولوا هما راه انا شوهتهم. مشاهدي قناة شعب، قناة شوف تيفي، مرحبا بكم في البث المباشر العاجل مباشرة من مدينة المحمدية. القصة اللي غتسمعوا اليوم من بين أكثر القصص مؤثرة. القصة اللي غتسمعوا اليوم ما تمناو حتى شي واحد أنها تصرى ليه ولا توقع لشي واحد من العائلة ديالو. ظاهرة اللي شاءت الأقدار أنها تزوجات بواحد اللي طلع بزناز، وخوتها اللي كما كنقولوا حنا اللحم اللي كيخناز كيهزوهم ماليه. ظاهرة خوتها مسكينة ملي طاحت خوتها كيف ما قالت هي اتفقوا مع راجلها وسموا ليها ولدها، كانوا غيصفيوها ليه. ظاهرة عانات، ظاهرة مسكينة تلاحت للزنقة ولات كتعيش في الشارع هي ووليداتها. اختي ظاهرة السلام عليكم، عاودي لي من الاول اختي ظاهرة شنو وقع لك؟ يعني القصة ديالي كما عاودت هذاك النهار، القصة ديالي بحال اللي عاودت داك النهار في اللايف، راه هي تماما. عاودي لي من الاول، نساي لي هذاك النهار، عاودي لي من الاول اختي ظاهرة كيفاش تزوجتي بهذا السيد وكيفاش تعرفتي على هذا السيد هذا؟ يعني انا تعرفت عليه عن طريق مواقع ديال الشات. المهم تزوجنا وداك الشيء. انا كيف قلت داك النهار، هذا السيد راه ما كانش خايب، انا راه تنقول راه هذا السيد ما كانش خايب بتاتا، ولكن انا خوتي اللي خايبين. انا قبل ما يجي هذا السيد انا اصلا عندي خوتي عندي معاهم مشكل، يعني كان بيناتنا كاينه الغيرة بيناتنا، فهمتي؟ علاش تزوجتي انت النهار الاول اختي ظاهرة؟ هذا علاش تزوجت بغيت نهرب منهم، حيت انا كنت مع بابا كان مراعيني، كان ما مخلي حتى حد يقرب لي، كيقول لهم غتخرجوا كاملين وتبقى هي، حيت ديك الغيرة ديال الصغر، حيت انت عارف دابا داك الدري الصغير كيكون ديما عزيز عند والديه حيت صغير، وانا الوالد هو كان صعيب معاهم، انا ما ذنبي حتى شي حاجة اللي كان هو صعيب معاهم. انا فاش جيت فاش تزاديت راه لقيتو عيا، يعني ماشي يعني عيا مابقاش عنده الجهد، وفهم ووعى وهداه الله. انا ما عندك ما ندير، انا غير لقيت، انا غير ما كنتش كنعصاه وكنت كنتعامل معاه مزيان، اما انا ما ذنبيش لا كان هو كيتعامل معاهم الله يرحمه، فهمتيني؟ هو كان غير قاصح شي شوية. واخا قبل ما يموت الوالد ديالك خوتك كيفاش كانوا كيتعاملوا معاك اختي ظاهرة؟ شوف انا ما الحمد لله، والله قسما بالله الحمد لله. علاش؟ حيت انا خوتي لا تعاملوا معايا خايب راه فيها حكمه الله سبحانه وتعالى، باش انا ربي ما عرفت الله اعلم، انا ما غاديش ندخل في علم الغيب، ولكن ربي يمكن بغى يمتحنني وبغى يخليني احسن منهم، حيت الانسان ملي كيعطيه ربي شي بلاء راه كيجربوا فيه، وملي كتصبر وما كتاديش هذوك خوتك راه ربي تينصرك، وهذا بقيت غادا انا بهذا ال système. واخا اختي عاودي لي بالتفاصيل كيفاش تزوجتي وكيفاش خوتك تقلبوا عليك. شوف انا كي قلت لك هذا السيد راه ما كانش خايب، انا كنقولها ونعاودها، وخوتي كيف هضروا كيجاو نهار الخطبة طراو شي حوايج قالوا لي نهار الخطبة، قال لي شوف تخيل غير نهار الخطبة انا ما دايرة لا عرس لا بالباله لا حتى شي حاجة، غير واحد الخطبة بسيطة، قال لي شوف هادشي اللي حنا درناه لك اليوم راه كانوا شي ناس اخرين وشي عائلة اخرى راه غيقول لك هزي bagage ك وسيري معاه وصافي ما يديرش لك، هو راه كانت غير واحد المجمعيه واحد الطويبله فيها شي حاجة بسيطة. يعني هاد الهضرة علاش كتقال؟ نط انا هزيت صليت وصليت وبكيت في ذاك النهار، يعني ذاك النهار الخطبة بكاوني فيه، ولكن انا يعني نهار الخطبة ديالك بكاوك. انا ماشي مشكل، كنقول الحمد لله ما كاين باس، ولكن راه شوف سبحان الله العظيم راه ربي غادي يعذبهم، راه ربي غادي ياديهم، راه انا ما بغيتهمش ربي ياديهم، انا راه والله ما بغيت نشوههم. انا قبل ما نهضر وقبل ما نجي هنا وكيف قالوا هما شوهاتنا راني تواصلت معاهم وعندي ميساجات ونقدر نهضر معاك، نهضر نصوني عليهم live، باش حيت كاين شي واحد غيقول لك هاد النمرة ماشي ديالهم ولا شي حاجة. انا دويت معاهم تكلمت معاهم قلت لهم شوفوا عطونا شي شوية ديال الفلوس باش نسكنوا الوالدة، انا نساوني انا مش عندكم مشكل معايا، انا انت غير بالمنطق. ولكن شنو المشكل اللي عندهم معاك اختي زهيره؟ شرحي لي، حيت راه ما يمكنش. واش مشكل غيلوحوا لك جوج وليدات اللي هما صغار بزاف غيتلاحوا للزنقه اختي زهيره؟ راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. ولكن كيفاش تلاحوك انت وولادك معاك؟ شنو المشكل اللي بدا بينك وبينهم اختي؟ قسما بالله تيقوا ولا ما تيقوش، والله ما عندي مشكل معاهم، ولا كان عندي مشكل معاهم. انا ماشي مشكل، انا كنعتذر، واخا انا ما دايرة والو، انا كنعتذر. يعني تلاحيتي للزنقه بسبب خوتك اختي حنان. والله ما بغيت توصل لهذا الشيء، وانت حتى المنطقة اش كيقول، هما كاع اتهموني، قال لك هذا الشيء ما كاينش، باش هذاك البريستيج ديالهم وداك الفخامة ديالهم تبقى زوينة. وانا اللي هرست داك الدجاج، وانا اللي هرست داك الهيبة اللي دايرين وداك الشيء. حيت الناس اش كيقولوا لهم، حيت جاو العائلة ديالي بغاو يساعدوني، سمعوا بهذا الشيء، جاو عندي بغاو يديروا le geste. كنكتشف بان العائلة ديالي قالوا لي حنا عطينا ساعة ما قالنا حنا غنجيو عندك وما تبيعيش حوايجك، حيت لا بعتي حوايجك بمعنى تشتتي هذيك الساعة، غدا تشتت التشتيته ديال بصح التعربيه التعربيه. واخا اختي زهيره، كيفاش طلع راجلك بزناس؟ اخويا شوف نقول لك واحد الحاجة، شي يكون بزناس يكون ما عرفت شنو. انا راه المشكل ديالي راه مع خوتي والله العظيم. شي هذاك الراجل والله العلي العظيم، شي كون كنلقى خوتي نهار الاول، نهار دابزت معاه ونهار ضربني وخرجني بدمي وجيت عندهم وهزوا التليفون، وخا ماشي يعيروه، غيقولوا اسيدي ما تضربهاش، هذيك اختنا ما غاديش تعاود تولدها لنا امنا، ما تضربهاش، غير ديك الكلمة ما تضربهاش، كون عطاتني الهيبة، كون اليوم ما نكونش في الزنقة. راجلك ضربك قدام خوتك؟ واش داروا خوتك؟ ما ضربنيش قدامهم باش ما نكذبش، انا غير ضربني بيني وبينه، وجا عندهم عطاهم السانوت ديال الدار وقال لهم راه كنت غنقتلها. باش جاوبوا خوتك؟ قال لك بينك وبينه. وراه هادشي هو السبب باش انا اليوم في الزنقة، راه حيت كون عطاوني الهيبة وكون داروا لي الشين قدامه، راه ما غاديش راه هما حتى هو كيقولها لهم، كيقول حتى المخزن اش كيقول لهم، كيقول لهم واه صفي ولا صفي ولا راه واخا تموت راه ما كاينش اللي غيطالب بالتشريح ولا فين كانت ولا منين جات، حيت كيشوفوا بان خوتك باغيين يقتلوك، عاد هما غادي، عاد هو غادي يعطيك الهيبة ولا المخزن عطاك الهيبة، راه هو كيقول لهم سيروا جريوا عليه راه حتى حد ما حاملها. يعني كيف ما قلتي لي اختي زهيره ان خوتك بغاو يسموا لك ولادك. عندي التحاليل وانا مسطيه، والتحاليل مسطين، الشهادة الطبية مسطيه، كلشي مسطي، هاد الناس اللي بقى لهم واللي قال الحق مسطي. كيفاش بغاو يسموها لك؟ شرحي لي كيفاش بغاو يسموا لك ولدك الصغير اختي زهيره. انا كنت مشيت لعندهم، اشنو درت؟ انا واخا عندي مشاكل معاهم، ولكن مني تسدوا لي كاع البيبان ما لقيت فين نمشي، مشيت عند اختي دقيت على الباب قلت لها الله يرحم لك الوالدين، انا باغا ندي شي وريقات الرئاسة العامة بالنيابة في الرباط، بغيت نبات عندك اليوم باش ما يبانش، باش ما يتبعنيش، حيت الا خرجت من داري راه غادي تبعني كيف العادة. قالت لي هانيه، بركت عندها بات معاها، تعاملت معايا مزيان باش ما نخرجش ياك. ولكن الغد لي في الصباح اش كنكتشف، يعني حتى واحد ما عرفني غدا الرئاسة، يعني انا قلتها لهم هما. الصباح اش كنكتشف، كتعطيني كنفطر انا قبل منهم هما، يعني بحكم انا غدا بكري مفهومه حتى هنا مفهومه، ولكن انا شربت الحليب قسما بالله طحت في la gare. عاد شي حوايج ما غيطلق ما غيطيقهمش المنطق، يعني اللي قلتهم لكم غتقولوا لا ما يمكنش. بحال هاد الحوايج قولي لنا حنا تيقين بك وحنا خوتك. والله العلي العظيم تيحيدوا لي الصباط ديالي، ال talon ديالي، مشيت كنعرج برجل او رجل لا، وانا حيت غاده متخوفه وباغا غنصر راسي ونصر وليداتي، والله الا غاده بحال هكا كنتمايل وما ديت ما جبت. غاده وصلت la gare ما بقيتش مشيت لشي بلاصة، رجعت في حالي حيت حسيت بالردان وحسيت داكشي وزيت في حالاتي، رجعت في حالي هزيت مهمتي قلت لهم الله يعاونكم شكرا. وامي بغات تغوت بغات تقول لهم اش درتي ولا هادي، قلت لها سكتي راه ما غاديش يتيقوا ولا تنديروا التحليلات باش ديك الساعة على دوينا يقولوا ها، باش يقولوا ثاني ساحر مجنون. ولكن دابا سمحي لي اختي زهيره، نعم. دابا انا بغيت نفهم نديرو انك انت كيف ما قالوا هما انت مسطيه. يلا يلا امك اللي فيها زهايمر، واش كاين شي واحد اللي حمول الزنقة؟ واش كاين شي واحد يرضى موسته والبرد كتصب عليه اختي زهيره؟ انت هادشي اللي بغيت نفهم. بغيت نعرف مهمتك كي دايرة دابا اللي بيتها في جامع، مهمتي اخر رمضان هذا والصيام. والله ما دايز لكم رمضان، قسما بالله اللي كانوا الناس غيخرجوا فترة على وحده، نتوما غتخرجوا على 6، راه والله ما دايز. راه عرفتي هادي اللي كندوي انا، هاد خوتي اللي كندوي لك عليهم، راه قسما بالله راه كيشريو الناس لصحاب السرطان الدواء. عرفتي علاش؟ باش يغطيو داك الكلام اللي نقول انا، باش اللي قلتها انا كيشريو البراني وامهم بيتها في الزنقة. لا عرفتي علاش؟ بروتوكول. عرفتي علاش؟ باش يقولوا الناس اللي جيت انا ندوي مع العائلة ولا نحكي لشي حد يقول لك او ديك السيدة راه كتشري الناس سميتو، هاد السيدة راه كدير هكا، هاد السيدة راه كيديروا. ولكن القران قال لك ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما، يعني ماشي جري عليهم الزنقة وضربهم. فاش كان هادشي هذا؟ هادشي اللي بغيت نفهم الناس. ها انت بالمنطق، ها بالمنطق اشنو كيقول، اش كيقول المنطق، اش كتقول la logique؟ كتقول بان هاد السيدة عندكم معاها مشكل، واخا خلي تلاح الزنقة، خلي ولادها ماشي مشكل عندي انا قاعدة براسي واخا، ولكن امك غنجي ديك الساعة غنقول لها بلاتي اختي المشكل عندي معاك انت، ولكن امي ما عندها دخل، غنهز امي، ما رضاش لي انا امي بعدا تبات اصلا في دار مفروشه ولا تبات، حيت قبل ما نجي نتلاحوا الزنقة كنا في دار مفروشه. الاخوان الله يرحم والديكم، كنتمناو انكم تبارطاجيو هذا ال live هذا ونتعاونوا مع زهيره اختنا، راه مسكينه كتحتاج المساعده، راه هي وليداتها مساكنه. الاخوان تلاحوا الزنقه، اقسم بالله تلاحوا الزنقة هي وليداتها. كنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live، نبارطاجيو ونتعاونوا مع اختنا زهيره باش انها مسكينه يعني دار لها شي تاويل كما قلنا ان خوتها يعني واش عندك شي ورث، عندك شي اراضي، عندك شي ديور؟ كانوا عندي الورث والأراضي كون حرقوني. يعني لا ورث لا ورث لا والو كلو. ولكن شوف راه والله العظيم انا نقولها لهم في عذابي نزهه، في عذابي نزهه. عرفتي علاش؟ انا عارفه ربي بغاني، بغى يمتحني، والله تا ربي تنحمدك يا ربي زيدني اكثر. عرفتي علاش؟ باش تبقى منصورة، حيت راه واخا طيروا، واخا شنو ديروا، واخا شي سمت تكتبوها بالسحر، ربي غينصرنا عليكم. ربي اللي يعطاني الهبة، وربي اللي كيعطي القبول، وربي اللي كيعز، وربي اللي كيدل. ما كاينش شي مخلوق. كون كانت هذاك الشيء ديالكم كينفع راه كاع ما ياخذوا من عندكم الفلوس. كون كان شي ساحر عنده شغل كيفلح ليه ما ياخذش من عندك فلوس، يجيب الفلوس وهو بارك في بلاصتو. غير بالمنطق انا نشوف قولوا اللي بغيتو، ولكن ها انتم راه اش كيقول العقل؟ العقل كيقول انت عندك مشكل مع اختك وامك. ديك الساعة انا نسمي راسي راجل ونسمي هاد اختي صالحه احسن مني، نقول هاد السيدة هاد خواتاتي احسن مني، واخ ها هما احسن مني، وجي وهز امك وقول لي شوفي سيري تدبر راسك، انا امي ما تبانش في الزنقة، انا امي ويلي امي يشوفوها الناس تبات في الزنقة. ايوا شنو يعني؟ هذا تصرف غير لائق. بعد هذا كيشوه بهم هما. زهيره باش تسحر. اللي عنده العقل كيدير هكا، واللي عنده العقل يهز امو. ولا اختي ما تباتش في الديور مفروشين، ما تباتش في الديور مفروشين، امي كتصلي اختي تبات في بلاصة نقية. زهيره. نعم خويا. باش تعشيتي باش تسحرتي اختي اليوم صايمه؟ ما كاين باس والله العظيم، راه ربي تعطيك القوة، والله الا كنحمدك ربي، والله ماشي مشكل، والله ما مشكل. ما كنتش قادرة على الزنقة زهيره. ما انا ماشي ديال التكرفيس. فين غتمشي دابا؟ اش غتاكلي؟ اش غتشربي؟ فين غتفطري؟ ربي بغاني، بغى ليا هذا الشيء، انا كنحمدو ونشكرو. الا كتب لي الله نبرك في الزنقة غنبرك في الزنقة وغنقول الحمد لله، حيت راه ما يمكنش، راه ربي اللي خالقني، راه ربي اللي عنده الحق، راه ما كاين حتى شي قوة. انا تنقولها لكم، انا واخا انا دابا في الزنقة وما راحمينيش في الزنقة وتيدور الفلوس. كيفاش؟ هذاك خونا سقراط، خونا اللي ما عرفتوش انا واش كنقول للناس واش عنده حصانه. لا كانت عنده حصانه انا نبعد ونتنازل، لا كانت عند السيد حصانه. هاد السيد راه واخا يكون ما عرفت شكون هاد السيد، راه بزاف باش تعادي، باش دولة تعادي بنت على قبل واحد، راه بزاف، راه بزاف. انا دابا انا فراشي، وهما اش كيقولوا العائلة؟ اسمح لي يعني دخلت شي، ولكن شوف اخويا اش كيقولوا العائلة، حتى انا مشيت لتاجات العائلة، اش كيقولوا العائلة؟ كيقولوا لهم راه عندها دار في قنيطره، هذيك اللي كاريه. لا ما عنديش داري في قنيطره، مول الدار مشى دار بيا déclaration باش خرج من الدار. انا باش نوريكم بان هاد الناس اللي في القانون راه ما خدامينش مزيان. باش نوريكم دابا ملي كيكون واحد مثلا شهر ما خلص الشهر ديال الكرا، اشنو كيديروا معاه؟ كيمشي للمحكمة كيدفع ورقة لوكيل الملك، وداك الوكيل الملك كيعيط لينا بجوج وكيتصنت لينا بجوج وكيدير امر بالافراغ وكيعطي واحد 3 شهور مهله. هاد الناس وضربوا هادشي كامل، كلشي داروه، ما كاينه ورقة العون على شهر. فين هي 3 شهور تاع المهلة؟ فين هي هاد العون اللي بلغ حتى شي حاجة؟ وانا على شهر ما خلصتوش، جا قال لك لا خاصك تخرجي. هو ضرب هادشي كامل باش تعرفوا ان هادشي فيه ال trafic. شي زهيره شنو اللي خلاك تطلقي؟ عندي conversation، عندي conversation، انا غادي نوريها للملأ اشنو فيها. كيقول لي اش كيقولوا لي؟ كيقول لي شوفي اختي غنعطيك الدار وغنعطيك مصروف ولادك اللي عايشك ديما، ولكن غتصوري فيديو اباحي. اعوذ بالله. واش قيمة الفلوس؟ واش قيمة الدار بلا سمعه طيبة؟ لا داعي لا داعي لا داعي لا اش قيمة الفلوس والدار بلا سمعه طيبة؟ راه بحال ميت وانت في الحاجة، انت كتخرج، انت عندك خلصه، انت ساكن مستور، ولكن راه حنا في مجتمع عربي مسلم ما تيرضاش بالخطيئه. واخا انا شوف واش الناس ما كيخافوش الله، اقسم لك يمينا وانا عارفه اش كنقول، الا شفت غتوقع شي حاجة ما كايناش، حيت ربي تيشوف انا راه مظلومة، والله حتى مظلومة. واخا نفترضوا هادشي كله كذوب، التحاليل كذوب، كلشي كذوب، التحاليل ديال الدم، التسمم ديال الدري كذوب، وخارجين من الزنقة كذوب. حنا بغينا نشوهوا راسنا، حنا بغينا نبركوا في الزنقة. هل هادشي كيتقبلوا العقل؟ واش هادشي كيتقبل؟ واش واحد عايش كان بخير وزوين وتيلبس زوين غادي يجي يشوه راسو؟ وانا من طبعي ما كنرضاش، تي لا عطاني شي راه كنمشي عند شي حد دابا كنتلاقى مع شي كيقول لي اختي ما عندك شي مساعدة، كنقول ليه لا خويا شكرا. علاش؟ حيت النفس باقا فيا داك الحاجة. بزاف ديال الناس غيقولوا علاش ما تخرجيش تخدمي وعلاش ما تخرجيش تقاتلي يا ودي وتدبري يا على سيدي، راسك. انا لا كان شي حد باقي شي مرات ال ménage انا نخدم عندهم دابا، نبوس ليه رجليه. انا ماشي ما خدمتش، انا 7 سنين، راك غير تفهمني اخويا، فهم. رانا 7 سنين وانا هازاهم، انا راه ما هازهمش هو. واش ها انتم 1400 درهم كتقري دري، 1400 درهم كتكري، 1400 درهم كتعيش. اي تقدر تكالي لك المدرسة مفهومه، ولكن انا ما تقدرش تعيشك. راه انا اللي كنخدم اصاحبي، كنشري حوايج البار كنصبنهم وكنعاود فيهم البيع اصاحبي. والله حتى كنشري حوايج البار وكنبيعهم وكنعاود فيهم البيع وكنصلحهم ونقادهم وكنبيعهم الناس وكنحمد ربي، وكنت مصوره فيهم فليسات وخاطر. شحال من عام باش طلقتي دابا اختي زهيره؟ 3 سنين اخويا، 3 سنين. 3 سنين، والوليدات انت اللي مقابلاهم، عنده شي نفقه؟ ولا عندك كان شي مسطك يقابل وليدات بحال هكا، الله يعز المسطك. لا بلاتي بلاتي، دابا النفقة هذه شحال كيعطيك فيها في الشهر؟ 1400 درهم. هاد هو قال لي 1400. انا مفوبر معاك 100 درهم، حيت هما عطاوني في المحكمة 26، 26، جوج دراري. اللي دار فيهم معاك تمدرس مزيان فيها 100 درهم. كلشي. يا ودي كنقولوا حنا ماشي مشكل. 1400 درهم جوج وليدات اختي. وليدات وانا كاريه ب 40 ومسطي، وانا بصح مسطيه، حيت كون كنت بعقلي اي وحده اش غادي دير في هذه اللحظه؟ اي وحده غتهز الوليدات، حيت داروا عيالات اللي حسن مني وكبر مني وحن مني، هزوا وليداتهم حيت ما بغاوش يعذبوا وليداتهم، ماشي حيت هما خايبات. هزوا وليداتهم وعطاوهم لي، قالت لي خويا تكلف بهم انت، يلا انا مسطيه تكلف بهم انت خويا. انا ما بغيتش ندير هكا، عرفتي علاش؟ حيت كون كنت عارفه راسي غنعطيهم شي واحد اللي كيعرف الله، يا ودي نعطيهم ليه، ولكن انا عارفه واحد مسطي، لمن غنعطيهم؟ نعطيهم شي بزناس. واحد، نعطيهم خليتها انت بزناس اخويا، لمن غنعطيهم؟ راه انا اول حاجة غنتحاسب عليها في الدار هي ولادي. هاد وليدات تهليتي فيهم، هاد وليدات تقابلتيهم. علاش انا جيت للصحافه؟ باش لا مت ولا طرت لي شي حاجة ما يجيش ربي سبحانه وتعالى يقول لي وراه كانت عندك واحد الوسيلة ما درتيهاش، باقا عندك واحد الوسيله، حيت كنتحاسبوا على وليداتنا، خصنا نتقاتلوا معاهم حتى الاخر. ولا كنت اخويا انا مسطيه حيت حارت على وليداتي وحيت طلبت هادشي كله سبب ايه؟ شكاية درتها بطليقي، مضايقات. ضايقك. شكاية دمرت حياتي، شكايه. لا حول ولا قوة الا بالله، خذي راحتك خذي راحتك، لا حنا معاك اختي زهيره، خذي راحتك. الشكوى لله. خوي قلبك على المغاربه، لا لا لا، شوفي، لا حنا معاك اختي، حنا شوفي حنا المغاربة كلهم تايقين فيك، خذي راحتك، عاودي لي ربي معاك. شوف هذاك راه احسن مني ومنهم، حيت الواحد يطلب لخوه كيعطيه دعوه زوينة وما عارفوش واش كيكذب وما كيكذبش. هذوك راه ارقى الناس، احسن الناس. انا حشمت نقول لهم شكرا. تعذبتي في الدنيا يا زهيره؟ لا الحمد لله، والله الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ربي بغاني هكا، ماشي مشكل، ماشي مشكل. نسولك وجاوبيني بصراحه. اي مرحبا. ندمتي حد تزوجتي النهار الاول؟ شوف اني ما ندمت على حتى شي حاجه. راه شوف هذاك السيد كون ما جاش وما تزوجش بيه ما كنتش غنعرف خوتي، فانا فيها خير ليا، راه فيها خير ليا. واش نقول؟ لا راه فيها خير ليا. انا قلتها لهم، قلت لهم انا فيها خير ليا، مزيان اللي كنت غنعرف شي حوايج مدرقهم عليا ربي. بالعكس ربي بغى يفيقني، بغى يقول لي جمع، حيت هذا الغلط كلشي، هادشي اللي طاري كلشي السبب ديالي انا. عرفتي علاش؟ حيت ملي كتعطي شي حاجة اكثر من القياس تتبغي خوتك اكثر من القياس. حيت النهار الاول ملي تسممت كنت نهز وندير اجراءات كره ما نوصلش لهذا النهار. انا شنو درت؟ قلت خوتي وجيت عندهم وبكيت عليهم. تخيل انت مسمم لي ولدي ونعنقك ونبكي ونقول لك عافاك راه كنبغيك، ما قدرتش نقول ليه حبس، ما قدرتش نقول لهم حبسوا حبسوا، الله كاين، حبسوا حبسوا، راه كاين الدنيا والله والموت، حبسوا حبسوا، راه ولادكم غيتأذوا، حبسوا. ما قدرتش نقولها، انا حشمانه منهم، ما غاطين فيا وانا كنطلب منهم السماح. عرفتي علاش كنبكي عليهم؟ كنقول واقيلا ربي غادي بشوية داك الدمعة شوية ترطب قلوبهم. ساعة سبحان ربي العظيم، من طبع الله على قلوبهم حجر. وفي الاخر نولي انا ما مزياناش، انا ما مزياناش وانا تشكو فيا. يا ودي يا سيدي انا ما مزياناش، ولكن امك مالك معاها، وامك واخا تكون كافره تنصحها وتجلسها عندك، واخا تكون ما مسلماش ما مشاهداش بلا لا. المهم فين هي دابا في اختي؟ الجامع اخويا، في اش الجامع. كدير في الجامع؟ وبارك كتصلي وتسبح وكتطلب ربي، ما غطلب العبد. وانت من العائلة قالوا لي ما تعاونوهاش، كانوا جايين يعاونوني وتفكروا وانا كنشكرهم. شي واخا ما عاونتونيش، ولكن غير انكم بقى فيكم الحال وبكيتوا عليا، والله الا بحال عاونتوني، ماشي مشكل، ما تلومكمش ما تلمكمش. انا عارفه هذوك الناس واعرين، خوتي مجهدين وعندهم حلاوة لسان، حلاوة لسان واعر. لا حنا درنا، حنا حيت واش كانوا كيديروا ملي كانت امي مسكينه فاش كنا عايشين معاهم بخير وما كانش هادشي، كانت مسكينه لما رضات شي حاجة كنطلبوا منهم العون يداويوها وداكشي. فاش كانوا عقال، فاش كانوا عقال. اش كيديروا هما؟ كيصوروا في الواتساب. انت شوف راه في العيد الكبير قالوا لنا عطاونا الفلوس ديال الدار ولاحونا للزنقه، والعيد الكبير ما كاين لا سمسار لا والو. هاد المحمدية كاملة كتشد، كاع السماسريه درنا عليه، ومشينا كاين ديور مفروشين، حطينا دوك الفلوسات اللي عطاونا في الديور من شهر 6 وحنا كنتسناو الفلوس، وحنا كارين الديور، كارين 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 ديور مفروشين. راك عارفهم، اي واحد راه قليله 300 درهم، يعني راه عارف بنادم، يعني راه ما كيكرا الا شي واحد اللي كان غني. وحنا كريناها وحطينا فلوسنا كاملين فيها وخرجنا من هذه الدنيا فالص، ما عندنا حتى ريال. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام ديال القصة ديال زهيره اللي كنتمنى انكم الله يرحم والدينا الاخوان تعاونوا معاها، نوقفوا معاها، مسكينه راه محتاجه المساعده. راه عرفتي علاش؟ انا ماشي حيت محتاجه المساعده، ها انتم واخ انا ربي بغاني هكا ماشي مشكل، انا كل ورق ديال الشجر وجالسه والحمد لله ما كاين باس. ولكن شوف انا اليوم سكت على هذا الحق ديالي، انا راه غدا راه انا علاش دويت اصلا؟ عرفتي علاش دويت؟ خفت شي نهار جبت انا فيديو ديال ولدي مقتول ونجي قدام الكاميرا ونبدا نقول وها انتم ها ولدي تقتل ليا، ها ولدي تقتل ليا، وانا واخا نكون مصوراه غادي يقول لك لا راه داير راسو بالعاني ميت، حيت هادشي اللي غيوقع من بعد الا ما بقيناش كندويو على حقنا، هادشي اللي غيوقع من بعد. ولا شحال من واحد كيجي مسكينه. لا شوفي، لا كامل الثقة في القضاء المغربي ولا لا كامل الثقة في القانون المغربي انهم ياخذوا الحق، يعني في اي واحد اللي دار ذنب يستاهل العقوبه. اصاحبي ولا ما يمكنش، واش انا باش انا درت شكاية نتعذب عليها؟ راه ماشي انا راه ما درت والو، راه هو انا كنعرف شي واحد مشبوه وعنده مشكل وكيدير شي حاجة ماشي تاليه، راه هو اللي خاصو يتخبى ويحضي من المخزن ماشي انا، وهو اللي جبد لهم المشاكل ماشي انا. انا ما درت لهم حتى شي حاجه، انا ما درت لهم حتى شي حاجه، ما درت لهم حتى شي حاجه، انا طلبت غير بحق وليداتي وغنبقى نطلب حق وليداتي. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا ولا شي حاجة انا كنحملهم هما المسؤوليه، ولا غبرت هما اللي كنحملهم المسؤوليه. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام، غير باش نوريكم الوليدات الاخوان، هما بلا ما نوريهم هما غير وليدات صغار. ف انا غنوجه رسالة للطليق ديالها وغنوجه رسالة لخوتها اللي كانوا كيشوفوا فينا دابا. فقلتو مسطيه، قلتو مريضه، قلتو ف غنوجه لكم رسالة الله يرحم الوالدين. شوفوا غير من حال جداش هاد الوليدات هادو وموت هاد السيدة هادي. واش ترضاو ان امكم عايشه في الزنقة؟ واش ترضاو ان امكم بلا ما تاكل؟ واحد القضية ما بغاتش تقولها، هي خافت، انا غنقولها. ظاهره الاخوان مسكينه كتنعس في الزنقة، كيجيو بالليل كيتحرشوا بها وكيتبسلوا عليها في رمضان. فالله يعفو على هاد الناس هادو، وكنتمناو انكم تعاونوا مع ظاهره باش تنقد، حيت راه مسكينه ما تقدش على الزنقة، راه مسكينه هاد الدريه هادي راه ماشي ديال الشارع. نوقفوا معاها ونديروها كاخت ديالنا ونتصلوا بها، ولا داعي الاخوان انا نعيطوا ونتفلاو ونضحكوا ونبداو نقول لها انا باغي نتزوج، انا باغي هادي، انا باغي هادي. هي ما باغاش تتزوج مسكينه، هي باغا تخدم خدمة، لا لقات شي خدمة تخدمها، ولقات شي اللي تعاون معاها كما قالت لكم، بغات تبات اليوم وغدا تدبر راسها. فكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا ال live هذا على اوسع نطاق. الله يرحم الوالدين الاخوان، بارطاجيو، واللي ما استطاعتوش انه يتعاون معاها ماديا غير يدعي مع اختنا زهيره. الى هنا مشاهدي قناة شعب، قناة شوف تيفي، نكتفي بهذا القدر على امل ان القاكم بث مباشر اخر. شكرا والى اللقاء.